ليدين ما بغاوش يدوروا صراحه، ما عرفتش. الله يدور. راه تيصاوبوها ليا، تتصاوب ليا منديل حيت كبير. شو الطريقة كي شدي هيدا الكام، خليها هيدا باش صاوبت ليا المنديل. هما تيزغطوه، انا كنت ندويه بحالها. وغادي حنا غاديين، وما تنساوش تتابعوني على القناة ديالي اللي هي نور شانيل جهينه. تنبغيكم كاملين، وما تنساوش les likes وتخليو لي التعليق، وشكرا. ودابا غنمشيو مجموعين ان شاء الله، وغتمشيو معايا حتى نتوما المتتبعين الغاليين والعزاز. غنمشيو نحرثوا ونوريكم طريقه المحراث وطريقه تقليديه، وغنخلي الفيديو بلا مونتاج بلا حتى شي حاجة، فيديو عادي و simple كيف ما هو في الاصل. غنخلي في نفس الكلام اللي كنا نداولوه تما، غنخلي العفوية ديال تما، نخلي كل شيء طبيعي، يعني ما غندير حتى شي تعديلات على الفيديو، مجرد كتابات خفيفة اللي غتكون في الفيديو. هانتوما ماشيين معايا تتشوفوا هنايا الاقصاب، كاينه واحد الواد اللي تيعطي الخريط المياه، وكاينه الاشجار الزيتون وبزاف الاشياء. المهم دابا غنمشيو نحرثوا، ومن وراها غنمشيو لمكان اخر، ومن وراها غنمشيو لمكان اخر. يعني خليكم معنا وما تصبيوش، غتعرفوا على بزاف البلايص غنمشيو ليها من خلال هذا الفيديو، من خلال فيديوهات اخرى. الرا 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 الرا، والله لا واعرة. الزيتون الرا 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 الرا، سير يا يلا سير سير، والله لا محرص بزاف. سير سير سير، الرا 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 الرسالة. سير سير يلا. ما عرفوش. الرسالة. هكا ومتندفع. لا بلا ما تدفع. يلا الرا الرا شا، سير قدامي سير قدامي، حبسي حبسي حبسي. والله لا واعر هادشي. الرا الرا ساهل، انا كنت ندفع معاهم ساهله، تحط يدك. الرا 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 الرا. المهم هذا الحرث التقليدي. صافي صافي صافي، في غادي الرا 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 الرا، صافي. واش هادي بلادكم ولا فتة؟ يلا دورو دورو، يلا دورو. دابا ندوروهم. كيفاش ندوروهم؟ اش ندوروكم هكا؟ اش ما تخافيش، ساليت معاهم. حبسي حبسي حبسي. الرا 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 الرا، والله لا واعرة. الزيتون الرا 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 الرا، سير يا يلا سير سير، والله لا محرص بزاف. سير سير سير، الرا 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 الرسالة. سير سير يلا. ما عرفوش. الرسالة. هكا ومتندفع. لا بلا ما تدفع. يلا الرا الرا شا، سير قدامي سير قدامي، حبسي حبسي حبسي. والله لا واعر هادشي. الرا الرا ساهل، انا كنت ندفع معاهم ساهله، تحط يدك. الرا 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 الرا. المهم هذا الحرث التقليدي. صافي. صافي صافي صافي، في غادي را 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 را. صافي. واش هادي بلادكم ولا فتة؟ يلا دورو دورو، يلا دورو. دابا ندوروه. كيفاش ندوروه؟ اش ندوروكم هكا؟ اش ما تخافيش، ساليت معاهم. حبسي حبسي حبسي. ليدي ما بغاوش يدوروا صراحة، ما عرفتش. الله يدور صراحة واعرة واعرة هاد. اش من زيتون نمشي نلقط، خليني نعيش كل مرة في شكل، مرة نمشي نلقط معاهم زيتون، مرة نحرث. المهم نعيش هادشي هذا الطبيعي. قال لك الزيتون. الدور دور. ها؟ دور. دور. يلا دور دور. شوفوا دوروا. اي ورا ورا، دور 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 دور. بلاش بلاش. لا ندورهم. ما عرفتش ما كيفاش. دور. الرضا. درش ده. سير سير سير. تما تما منين؟ سير سير. سير. شوفوا شوفوا. شوفوا. سير سير تعيش سير عبد السلام. سير. سير. طلعوا سير. لا لا. على بيدك فوق. هاي اجي. من يدي ما عرفت كيفاش. طلعوا انتم الفوق شوية. وداوني نفس الطريق. والله الواعر. الله يعطيك اخويا عبد السلام الصحة وشكرا بزاف. واش حبس. شا. هذا هو الغبار. الغبار. الغبار فيه ديال الزرع. دابا حنا نغبرو السليله. بسم الله. والله يعاونكم. والو ما تتعرفش تمشي قدامي. حبسي وسيري قدامي هالعار. يلا ها يلا زيد. بداي. بداي قدامي. وشكرا يا عبد السلام بزاف والله. شو عشت واحد الجو زوين هنايا. يلا ولي ولي. المهم دابا تنديرو لنا نكري الطريق بحال هكا. ولا ولا عاود. صافي دابا ما تيحرشوش يديروا هاد لانكري. واخا هي ما تتعرفش تصورني صراحة. هي تعاود تمشي قدامي تتمشي من مورايا، ولكن زوين حق الله. صافي. شكرا لهاد الناس بزاف بزاف، شكرا لخي عبد السلام، شكرا للزوجة ديالو، شكرا للعائلة اللي انا جالسة عندها. عشت لحظات الفرح، لحظات السعادة، جددت الطاقة ديالي، رجعت طاقة ايجابية 100%. صراحة عشت البساطة، عشت هاد تعلمت الاشياء ولو متعبة ديال هاد الناس هادو، ولكن انني شاركت هاد الاشياء، عرفت القيمة ديالها عند الناس، علاش الناس عندهم الاراضي ديالهم عزيزه عليهم بحكم انهم متشبتين بها بزاف بزاف. صراحة انتم تتشوفوا دابا حنا مازالين مكملين الطريق وغنمشيو لجهة اخرى. بعد ما شفتوني حرت وحرت بيديا من طبيعة الحال، واخا ما عرفتش الطريقة ديال المحرات، و في الاول كنت تنبرك وتنحني، تيسحب ليه حتى حنا تنساعدوا المحرات باش يتمشى، ولكن ماشي حنا اللي تنساعدوه، تيساعدوه هذوك الحمير حاشاكم، هما اللي تيساعدوه على المشي باش يمشي واحد المسافة واحد المسافة واحد المسافة بكل سهولة وبكل بساطة. انت مجرد انك دير يدك على المحرات وتمشي. هانتوما يلاه معايا باش نبداو الجزء الثاني ان شاء الله اللي غنبداو في الزيتون بعد ما حرثنا هذاك الشويه المقطع اللي شاركت معكم. فعلا هذاك الجزء بسيط من المقطع خلاني فرحانة بزاف بزاف. ولا عجبكم الفيديو اشتركوا في القناة ديالي وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، وديروا لايك وخليوا لي التعليق، ودائما ستكون قناتي متنوعة بكم وباشياء كثيرة.